السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين على خير ان شاء الله، ونهاركم الاول اكيد في رمضان يكون داز مزيان. كيف ما بغيتوا اليوم وجدت معكم البريوات وقنينطات. صراحه وجدتهم قبل وعاد كتب انني نحط لكم الفيديو. هنايا غادي تحتاجوا في البريوات ديال الدجاج، الدجاج الكميه اللي بغيتو. هنايا درنا صدر ودرنا فخذ واحد، وانتم اكيد كتحكموا في القياس اللي بغيتو. غديروا معاه واحد البصله وجوج ديال الاوراق ديال سيدنا موسى، وغادي نديروا 3 ديال الفصوص ديال الثوم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا تنجيبوا شي كوكوط تنعمروها بحال هكا بشويه ديال الماء، وتنحطوا فيها الدجاج ديالنا مع الفصوص ديال الثوم و اوراق سيدنا موسى، وكنديروا البصله بحال هكا كنقطعوها انصاف. غادي نديروا شويه ديال البزار، شويه ديال سكينجبير، وغادي نديروا شويه ديال الملحه، وتنحطوها فوق البوطه حتى تطيب مزيان، حتى كتحسوا بلي الدجاج دخل معاه الطياب كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. هنايا غادي نحيدوه، وهاد الماء اللي تيطيب فيه الدجاج تنحتفظوا به باش غادي نديروا فيه الشعريه الصينيه. كنديروها هنايا كطلق في نفس الماء. كيف ما كتشوفوا معايا كتاخذوا هنايا الشعريه الصينيه كترطبوها في المرق ديال الدجاج بحال هكا. دابا غادي نوجدوا لا ماريناد ديال الدجاج. غادي نحتاجوا 3 ديال الفصوص اللي كنا طيبنا مع الدجاج. غادي نحتاجوا 2 معالق ديال مطيشه الحك، 2 معالق كبار ديال الربيع بحال هكا مقطع. غادي نحتاجوا الحامض بحال هكا مصير مقطع. غادي نديروا دوك 2 ديال الاوراق ديال سيدنا موسى، وغادي نديروا زيت ديال العود، وغادي نديروا باودر ديال الثوم بحال هكا غادي نضيفوه حتى هو. من بعد غادي نضيفوا هنايا الهريسه واحد المعلقه، وعلى حساب نتوما كيفاش كتبغيو البريوات ديالكم. غادي نخلطوا المكونات كاملين كنشحروهم بحال هكا في المقله مزيان. عاد غادي نضيفوا دابا العطريه. غادي نديروا هنايا علبه ديال شامبينيون بحال هكا حتى هو تتقطعوه مزيان وتضيفوه على الخليط ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما ضفنا الشامبينيون، دابا غادي نضيفوا عليه العطريه. درنا شويه ديال الخرقوم، هنايا شويه ديال البزار، كديروا شويه ديال التحميره، غديروا شويه ديال الملح، من بعد غادي نضيف عليه الزيتون قطعناه بحال هكا، كتقطعوه رقيق غتضيفوه حتى هو. وغادي نديروا شويه ديال الصوص ديال الصوجا، اللي تيبغيها يديرها، كاين اللي ما تيبغيهاش يمكن لكم تستغناو عليها. من بعد ما شحرنا الشامبينيون ديالنا مع العطريه والزيتون بحال هكا، دابا غادي نضيفوا الشعريه الصينيه من بعد ما تلقات مزيان في المرقه ديال الدجاج بحال هكا. كنقطعوها بالمقص مزيان حيت كتكون طويله، تنقطعوها بحال هكا رقيقه مزيان، ومن بعد تنخلطوها مع بقيه المكونات.
هنايا تناخدو الدجاج اللي طيبناه، تنقطعوه مزيان، كنفرتوهم بحال هكا قطع صغيره. من بعد غادي نضيفو عليه الحشوه ديال الفيرميسيل مع الشامبينيون والزيتون بحال هكا. غادي نخلطوا المكونات كاملين، وبهكا كتكون الحشوه ديال البريوات ديالنا وجدات. هنايا بالنسبه للحشوه ديال القنينطات اولا لي سيجار، مختلفين على الحشوه اللي وجدت معكم. غادي فايت لي يسبق ليا صوبتهم معكم، غادي نخلي لكم الفيديو ديالهم في صندوق الوصف. حتى هما تيجيو رائعين بزاف وبنان. كنصحكم انكم تمشيو تتبعوا الوصفه وتجربوهم، اكيد غادي يحمقوكم وغيعجبوكم بزاف. هنا شاركنا معكم حتى الطريقه كيفاش تنكونجليوهم. هنايا هادو راه سبق لينا حطيناهم بحال هكا ودرناهم في الفريغو حتى قصاحوا كيف ما كتشوفوا معايا، باش ما كيديفورماوش لكم الشكل ديالهم. ملي غادي تحطوهم ضروري مؤكد انكم تحطوهم بحال هكا فشي صينيه حتى قصاحوا كيجمعوا راسهم. عاد من بعد تحطوهم في بلاستيكه وكديروا القياس ديالكم اللي غادي تطيبوه. ونفس الامر كديروهم بحال هكا على البريوات هادو هنايا باقيين يلاه صاوبناهم. كتحطوهم حتى هما في الفريكو حتى كيجمعوا راسهم. عاد يمكن لكم تحطوهم في شي بلاستيكه باش كيبقاو محافظين على الشكل ديالهم. كيف ما كتشوفوا معايا كتستفوهم بحال هكا مزيان. من بعد غادي تفرقوهم بحال هكا بشي بلاستيكه اخرى وكتحطوا الطبقه الثانيه وكتخليوهم في الفريغو حتى تيقصاحوا. عاد تديروهم في البلاستيكه.
وتيجي هذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما طيبناهم. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، واكيد جربوهم. وكيف ما سبق لي وقلت لكم الوصفه ديال القنينطات بحشوه مختلفه غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، حتى هي تجي رائعه وزوينه بزاف. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي ووصفه جديده، ومع السلامه.